شاء الله. شده يحشم هذا. تليفون واش التليفون؟ واش التليفون؟ واش التليفون؟ التليفون يا التليفون. سعيد خويا التليفون صاحبي قصدك بالله. اسم الله فوت ديالي خويا. اسم الله فوت ديالي. ها؟ وصل جاك نحيد ولا راه. اسم الله فوت ديالي. والله ما حق عليك. والله غير اسمح لي la faute ديالي شريكي. والله خويا جيب لنا تيبو كيما نطلعو منا، عطينا له دراهم منا ولا يحوس يدينا تليفون. هذه ديال الاخرى. والله غير اسمح لي. وصلني الله. وين رانا رايحين؟ من الشام حتى راني رايح. انا هنا، انا رايحين للجمعية هذوك. يا الجمعية هذه كسروا لي راسي مصباح. جمعية مش جمعية جمعية. اي بصح اللي يحب الخير يصبر له. يا ولاتي قلقه دوك اللي جيت. الله اسمح لي. ايه الحفلة هنايا الحفلة. شنو؟ ايه ولا غير صاحبي هذا على بالك. اروح السعيد الله يسرك. ولا غير شوف سلم عليه برك سمح لي. اروح السعيد اش نسلم عليه يا خويا. يا صاحبي نبارك له. يا ولدي اش متبارك له، راه وصلني ومن بعد بارك والله. قعد انا راه نبدا نقلق لك صاحبي. وصلني خويا الله يسرك، الله يبقى عليك سر وديني ورا اصلا نعيط الطفل اللي كان معايا. صح يا سيدي نعطيك لغز، نعطيك لغز يا سيدي. نعيط الطفل مش من نعطيك لغز، نعطيك لغز شريكي. تكون تمشي تلقى صاحبك في الطريق عرسو ما تهبطلوش. ما نهبطلوش صاحبك. يا نسلم عليه صاحبك يا رواح اخويا واش تهبط تسلم عليه هذا.